السلام عليكم المتتبعين ديالي، كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وبصحة جيدة. كنتمنى هذا النهار يدوز عليكم بالصحة وبالسلامة وبطول العمر وباش ما كتمناو ان شاء الله ليكم ولوليداتكم. كيف ما شفتوا هنايا اليوم عندنا السوق ومشينا تسخرنا قلت نشارك معاكم شي حويجات هكا كيحطوهم في السوق. كنتمناو تكونوا على خير وبخير وبصحة جيدة ونهار مبارك، نهار سعيد. كيف ما كتشوفوا معايا اليوم شتي وطاحت عندنا وما حطوش بزاف هكا الناس السلعة ديالهم، كاينه قليل اللي حطوا السلعة ديالهم. تشوفوا معايا هنايا كاين بينوارات ديال النساء غزالين وسخانين ما شاء الله، فيهم الشكيلات وفيهم الانواع. كيف ما كتشوفوا هنايا كاينه هنايا الشيلان، كاينه كلشي كاينه. بغيت نصور لكم واحد المقطع خفيف ظريف في السوق ونشارك معكم شنو كاينه والهلا يخطيكم. وشكرا بزاف ليكم، كنتمنى اختكم بوتينا تدعموها بال like وبال commentaire وتبارطاجيو هذا الفيديو. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا كاين الكسوارات ديال النساء هكا، السنيسلات، الخويتمات، العقيق هكا في اليدين. هنايا كيف ما كتشوفوا معايا كيتباعوا السيكان. كنشارك معكم يعني شاركت معكم شي حاجة خفيفة. هنايا كاين الليبات ديال الدراري عاملين 2 اورو مع البرد، هذاك الشيء اللي كيحتاجوا هكا الدراري البنيتات والوليدات كيحتاجوا بحال هاد اللباس هادو كيسخنوهم في البرد. ايوا الحمد لله، الله يخلينا وليداتنا ويخلينا كل ما عزيز علينا يا ربي الحبيب. وتنتم الله يخلي لكم وليداتكم ووالديكم وكل ما عزيز عليكم يا ربي الحبيب. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم على خير وبخير وبصحه جيدة. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا دي حاطين السيكان دايرين 10 اورو اللوينات اللي بغيتي. وهنايا كيف ما كتشوفي كاينه، كيف ما كتشوفوا معايا كاينه السكادورات، كاينه السيكان فيهم اللوينات فيهم الشكيلات كيف ما كتشوفوا معايا. وهنايا حاطين هاد الكسيوات هنايا 5 اورو. كنشارك معكم جولة صغيرة في السوق تشوفوا تنتوما بعويناتكم. كيف ما كتعرفوا النساء كيعجبهم هكا يخرجوا للسوق يتسخروا يشريوا لوليداتهم. كيف ما تشوفوا هنايا بيخامات ديال النساء ديال الوليدات، وهادو بنوارات الكيطمات ديال النساء ديال الرجال اللي قلبتي عليه هنايا كاينه. والسيكان ما شاء الله السيكان موجود هنايا، كل حاجة والثمن ديالها شي 5 اورو شي ديال 10 اورو، كل واحد والثمن ديالو. كما كتشوفوا هنايا البوديات سخان د العنق، وهنايا كاين الروايح كيف ما كتشوفوا روايح اللوينات والشكيلات اللي بغيتي، كل حاجة والثمن ديالها. كاين هاد 5 كاين 10. تشوفوا معايا بانطوفات، حاطين حتى بانطوفات هنايا، كسيوات هكا ديال الدراري الصغار، بخامات سخانين هكا الوليدات الصغار كيخرجوا بيهم. كتشوفوا زوينين الكريس، كاين الخضيضار، كاين هادو ديال البنيتات اللي عندهم البنيتات. وهادو المنطوات كيف ما كتشوفوا معايا غزالين مقبطين صحاحين وزوينين. كاين الكحل وكاين الغوز. كيف ما كتشوفوا معايا انا كنشارك معكم مقاطع خفيفة، كنتمنى تقبلوا عليا. وهكا كيف كنشارك معكم النهار ديالي كيفاش داز السوق، تقضيه دوره خفيفة في السوق، واخا ما كانش السوق عامر يعني غير قليلين اللي حاطين. شاركت معكم شي حويجات هكا كيف ما كتعرفوا هادو التقشرات هنايا السيكان غزالين عجبوني فيهم اللوينات كيف ما كتشوفوا، كاين الكحال كاين الزراق كيف ما كتشوفوا عنده هذاك الجي من اللور، وهذا النارانخه هنايا، وكاين هنايا هذا الخضيضر، وهنايا البزاطم، كاين السبرديلات، كاين السيكان. كما كتشوفوا هاد البلاصة هادي يعني فيها كلشي اللي قلبتي عليه كاينه هنايا. وهنايا هادشي كامل حاطين دايرين اورو، كيقول لك هزي اللي بغيتي هنايا، اي حاجة بغيتيها هزيها هنايا، كاينه باورو. كاينه معلقات، كاينه الكويسات، كاينه هذاك اللي كيغربلو به الطحين، كاينه الصفاي، كاينه هكا الطويصات، يعني الثمن كامل كلشي دايرين الاورو هنايا. ما كتشوفوا معايا ديك الطويص اللي كتعرفوا تحطوا فيهم الاكسسوارات ديالك، تحطوا فيهم اللي بغيتي كتحطيهم فيهم. داكشي بغيت نشارك معكم جولة خفيفة في السوق، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وديروا لاختكم بوتينه واحد ال j'aime وواحد ال commentaire. كما كتشوفوا هنايا الصوفيطمات. ديال البنيتات، ديال الوليدات، ديال النساء. وانا التقاشر دوست خديت لولدي التقاشر. عارفه شكون اللي بحالي، كل سوق خصك ضروري تهزي التقاشر. التقاشر هما الاولى، بحالهم بحال الخضرة، سبحان الله العظيم. فيما نمشيو للسوق خصنا ضروري نهزو التقاشر، هما الاولى. شوفوا معايا هنايا المنطوات، كاين الخراسي صغار ديال الدراري. هنا كتشوفوا معايا الحويجات، فيما مشيتي ما شاء الله الخير موجود. هاهي بانطوفات كيف ما كتشوفوا حاطينهم. هنايا كتمد الرجال. هنايا كيف ما كتشوفوا التقاشر موجود ما شاء الله. هنايا حاطين التقاشرات كاع، التقاشر بأورو هنايا كيف ما كتشوفوا معايا، ديال البنيتات، ديال الوليدات، ديال الرجال. شوفوا هنايا كندور ندير لكم دوره خفيفة في السوق، نشارك معكم السوق اليوم كيف داز. كنتمنى تقبلوا عليا وتدعموني، الله يخطيكم، شكرا بزاف ليكم. وهادو المنطوات حتى هما كانوا دايرين 5 اورو هنايا في السوق، غزالين، واحد في الابيض واحد في الكحل. وهنايا بارفانات كيف ما كتشوفوا معايا، شاركت معكم بارفانات زوينين. وهادو دايرين حبه وحده دايرة 3 اورو، كتاخدي وحده دايرة 3 اورو هنايا. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا كاين اللوينات، عفوا بارفانات اللي بغيتي، كيديروا هكا في القريعات الصغيرون. وهنايا كاين الروائح حتى هما. وهنايا دوزت كنشارك معكم الغديوه ديالي، نتوما بالصحة الغدا ديالكم وتغداو بالصحة وبالراحه. كدرت شوية دجاج بالبطاطا، ما درتوش انا، شريناه على حسب كنا مشينا للسوق، يعني ما قدنيش الوقت باش نجي ونطيب، غير شرينا هكا الدجاج. وكيديروا معاك كيديروا له المريقه، كيديروا لك بطاطا فريت، الزيتون، وشرينا الباغيط والسومو عاوتاني راه كان عندي، وتغدينا. وتنتوما بالصحة الغدا ديالكم. كما كتشوفوا معايا اليوم دزت نشارك معكم التقضيه اللي شريت. كيف كتشوفوا معايا هزيت البيض، هزيت هنايا نوريكم التقضيه ديالي كاملة اللي خديت. كنتمنى تقبلوا عليا وتدعموني، وكنشارك معكم اي حاجة دوزتها في النهار ديالي ولا اي حاجة شريتها كنبارطاجيها معكم. كيف ما كتشوفوا معايا هذا النعناع خديته. هنايا خديت المندالين كيف ما كتشوفوا معايا، المندالين ما شاء الله موجود في السوق. هذا هو الوقيته ديالو، كيوصل هاد الوقيته صافي كيولي مندالين موجود هنايا. كتشوفوا معايا هذه مطيشه هنايا، خديت مطيشه. مطيشه زوينة ما شاء الله، حمراء ديال الحريره. رمضان مع هاد البرد كنتشهاو غير الحريره، كما هاد الحريره ويتكمد الواحد في البرد. كيف ما كتشوفوا هنايا خديت واحد الحبة ديال التقاشر، ضروري اي سوق كنمشي كناخذ ضروري واحد الحبة ولا جوج حبات ديال التقاشر. وهنا شاركت معكم هادو الليبات في الابيض، ولدي الصغير. وهادو هنايا كيف ما كتشوفوا معايا كاينه التقاشرات، شريت الليبات في الكحل حسب الدراري في هاد البرد، هادو هما اللي كيصلحوا لهم حسن ثمن التقاشر. واخا كنشريو التقاشر ولكن ضروري من. وهنايا الشريطات هادو ديال الولد الصغير هكا، خديت له جوج، خديت له واحد في الزرق وواحد في الكحل، واحد في الزرق وواحد في الزيتي يبدل بهم. وهنايا الثومه كيف ما كتشوفوا معايا. وهنايا خديت القزبر ومعدنوس كيف ما كتشوفوا معايا. كنشارك معكم كلشي، اي حاجة خديتها من السوق كنشاركها معكم، كنشارك معكم النهار ديالي كيفاش داز. وهنايا معدنوس كيف ما كتشوفوا معايا، قزبر. وهنايا كاينه الحارة، خديت الخروبه ديال الحار، كانت كيلو دايرة باورو، وخدينا كيلو ديال الحار هكا كيجي زوين. هكا تحطيه حبه في اللوبيا، ولا مثلا هكا تحطي حبه هكا في فوق الطاجين، ولا كنشبرها كنطحنها كاملة، ندير لها الزيت بلديه ونديرها في قرعه، نديرها مع الزيتون، كتحتاج بزاف هكا الحار. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا جيت نشارك معكم هكا، شريت واحد 2 كيلو ديال البصله، وهذا الرمان ما شاء الله تا هو الوقيته ديالو موجود في السوق. عزلت هادو خديتهم ما شاء الله زوين. وخديت التفاح كيف ما كتشوفوا، خديت التفاح الاحمر وخديت الابيض، خديت شوية هكا وشوية هكا، نوعت يعني نفس الثمن عاملين اورو الكيلو الابيض، اورو الاحمر عاوتاني كذلك. وخديت كيلو هيدا وكيلو هيدا. تفاح زوين هكا تحطيه للدراري وكياكلوه الصغار وياكلوه الكبار، زوين كتحطيه للدراري. كدية ولدي انا المدرسة. ايوا الله يخطيكم خيركم في داركم، غير كنشارك معكم التقديه ديالي وصافي اللي جبت من السوق، يعني كنشارك معكم النهار ديالي. كنتمنىكم تقبلوا عليا. وهذا الزيتون كيف ما كتشوفوا الزيتون الابيض. وهنايا جبت واحد الكخه صغيرة ديال التمر. هنايا كيف ما كتشوفوا الزيتون هكا مخلط، انا كنغسلو ما كنخليهش هكا بديك التشرميله ديالو، كنشبروه كنغسلو وكندير له التشرميله ديالو، تشرميله راسي، كندير له الثومه، ندير له زيت بلديه، ندير له شوية د الكمون، شوية د الحار، وكنبقى ناكلو. هذا واحد السمو هزو لي ولدي، كنت كنتقدى قال لي نهزوه ماما، قلت له ماشي مشكل هزو. وهنايا الخل كيف ما كتشوفوا الخل ضروري كتغسلي به الدجاج، كتحتاج في شلاضه ضروري منه. وهنايا كيف ما كتشوفوا معايا هزيت واحد كيلو ديال الكفتة. وهنايا خديت الكبده ديال الدجاج كيف ما كتشوفوا معايا. وهنايا هذه الكبده ديال البقر كيف ما كتشوفوا. يلا لقيتوني غادا نوض، غادي نقطع كلشي، نعدل كلشي، نخشيه في الثلاجة. وهنا الحيمات كيف ما كتشوفوا غزالين حمراء، الحيمه ديال البقر كيف ما كتشوفوا معايا. وهنايا الدجاج، جوج دجاجات هكا قطعهم لي، هو كيقطعهم لك كيقول لك قطعهم، كنقول له قطعهم ماشي مشكل. وكيف ما كتشوفوا معايا هنايا هذه هي التقديه ديالي اللي جبت من السوق. كنتمنىكم تقبلوا عليا قدام اختكم بوتينه، والهلا يخطيكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر. السلام عليكم وشكرا لكم.